السلام عليكم. مقطع مال شرح تسجيل سنتات. اليوم شرحنا عن تسجيل سنتات. اول ما تريد تنزل سنتات راح تدخل على التعليق او اول رابط، يعني راح اذكره بالمقطع حسب البرنامج اللي راح نشرح به. تدخل هذا الرابط يحولك على Google Play، ينزل لك، هسه انترنت ماكو، ينزل لك سنتات. تفتح تطبيق سنتات. طريقة التسجيل حاليا عن طريق الايميل، بس باقي الطرق مو شغالة، يعني تخليك تسجل خروج من التطبيق بدون سبب، فيعني افضل شي الايميل. تدخل تسجل ايميلك، تخلي ايميل، تخلي كلمة سر، تخلي user للحساب. وراها راح يطلب منك رمز احالة شرط من التطبيق، تخلي هذا الرمز الاحالة مالتي. راح يكون عندي فريق، انا هسه راح ابدي اكون فريق. الفريق راح تكون به فائدة انه يحسب عمولة للشخص، يعني اذا يجي شخص لمن يفتح التطبيق بعدها راح تنحسب نقاط للشخص اللي اجيت عن طريقه. او مثلا انت راح يكون عندك فريق، مثلا اهلك، حساب اخوك، حساب اي احد من افراد العائلة، تدخله وراح تستفاد من عنده. فانت اول شي يعني تجيب هذا الرمز، راح اخليه بالتعليق، تجيبه تخليه برمز الاحالة، راح تعطيه تسجيل، راح يقول لك دزونا رمز تأكيد للايميل، تجيبه تدخله وراح يفتح الحساب. شغل البرنامج شغلته بسيطة، تدخل الحساب، تشغل ضغطة، اكو مال شو اسمه، شلون طريقة ال off وال on، تضغط عليها، علامة مبينة تطلع هنا بهالمكان بالموبايل، يعني تضغط عليها يشتغل عداد 24 ساعة ويصفر العداد، يحول لك النقاط. واذا ما حول لك نقاط يطلع لك فوق هالزاوية هذه يطلع مكان مال الاشعارات، تضغط عليه وترجع تطلع، يترست التطبيق، يعني على السريع يطلع عندك النقاط واصلة. وراها تقدر تجيب اشخاص عن طريقك على مود تزيد ربحك، تجيب اشخاص عن طريقك، وراها يبدي التطبيق يحسب لك عمولات، بعدها تجيك جواهر، تجيك نقاط، راح يزيد الربح مالتك وانت بعد تو شطارتك. شلون تسحب ارباحك من التطبيق؟ تقدر على زين كاش، تقدر تسحبهن مثلا شدات بوبجي، لعبة لودو، اكو بعد ارصدة اثير وكورك واسيا، وتقدر تسحب انترنت، ومصر تقدر تسحب فودافون كاش. وهذا الشرح سهل عن تطبيق سنتات، شلون تربح من عنده وشلون تسحب نقاطك وشلون تسجله وشلون تفتحه من طقطق. السلام عليكم، وراجعين بقوة سنتات. سلامتكم.